Donc توا لهنا باش نمشيو prepare part. في ال préparation تاع ال part، bien sûr لهنا باش نمبورتيو ال CAD وباش نخرجو في الاخر ال fluide rigide. باهي، اول حاجه باش نمشيو نعملو import لل CAD. Donc لهنا عطانا étape par étape، واضحين على الاخر، donc ساهلين، ما فيهم حتى شيء. Donc هاكا بتصاور، امورهم واضحه. Donc باش نكليكي import باش نجيب donc ال pièce هذه tute 01. باهي، والا قالك تشد هذه تعملها drag drop، donc ترميها لهنا تو تتحل direct. Donc باش نمشي لل logiciel، باش نعمل file، import. Donc لهنا نلوج ال pièce نتاعي وين باش نمشي. Donc simple operation tute 01، voilà، ext. باهي، هذه ال pièce نتاعنا كيما نشوفو لهنا. نرجع لنا، قالك لهنا بما انه ال heat transfer نتاع ال solide donc ماهيش باش تكون analysée في ال formation هذيا. Donc لهنا باش نمشيو نحاولو نعملو extraction لل fluide rigide. Donc direct باش نخدمو على ال fluide rigide à partir من ال solid part. باهي، اول حاجه يلزم ال pièce نتاعنا، قال يلزم تكون مسكره. Donc هذوما ال inlet وال outlet لازم يكونوا مسكرين. Donc باش نسكروهم ب leads، تسميو leads هذوما. OK، juste نحطو نحنا l'épaisseur نتاعهم، نكليكيو على ال face يتسكروا. Donc لهنا باش نمشيو اول حاجه prepare parts، هكا numéro 1. لهنا باش نمشيو cross section extraction، donc هذه numéro 2. ولهنا باش نمشيو create cover، donc باش نسكروهم هذوك كيما قلنا، باش نحطو لهنا 01، 0.01 thickness نتاعهم، باش نتشيكيو donc ال overlay لهنا preview باش نشوفو ال résultat، ومن بعديك باش نعملو execute. Donc voilà، لهنا مفسرين بالكدا. نمشيو لل logiciel. Donc اول حاجه باش نمشي modify part. لهنا في ال modify parts كيما نلاحظوا لهنا، voilà، كيما في ال SC Tetra نفس les fonctions donc تاع ال CAD through ولا تاع ال toolbox. Donc voilà، موجودين الكل. هذاك علاش قلت لكم راهو يشبه برشا لبعض، deux logiciels يشبهوا بالكدا بالكدا لبعضهم. Donc باش نمشي لهنا cross section كيما قال هو، وباش نمشي donc create cover، باش نسيليكسيوني ال face هذه، ال face هذه وال face هذه. لهنا باش نحط 0.01، نحط preview. Voilà، كي نحط ال overlay لهنا يولي يعطيني يافيشي هذايا الكل direct. نعمل exécuter. Voilà، donc سكرت les entrées و les sorties الكل.